على الطابلة برا عند عمر، عمر الأيسي بيخترق بيسجل. عمر الأيسي رائعة جدا يا عمر. turnover، عزت الأيسي بيعمل steal، بمرر للمزهر، المزهر لداريوس جاريت، and one لداريوس جاريت. فاردا حلوة كثير التمريرة وتيرل ستوغلر عم يسجل تحت السلة. ابدا فاردا يجاري سرعته. باتريك بوعبود بيلعب على السلة بيسجل باتريك. اولاني عزت الأيسي، عزت كمان عم يخترق بسهولة تامة، بيوصل على السلة وبيسجل عزت. fast break لفريق الحكمة. هاي love this game جوش دولارد. تمريرة عم توصل للاعب جوش دولارد يلي كمان عم يسجل 8 نقاط، عم يكون بال rebounds. عزت الأيسي، يا عزت يا عزت يا أيسي. بمرر للمزهر، علي مزهر بيسدد على ال arc بيسجل المزهر. راتكو فاردا محاولة ثلاثية، وصل لبشير العموري لجوش دولار تحت السلة، جوش بمرر لتريل ستوكلين وستوكلين محاولة rebound هجومي للاعب بشير العموري، بعد عنده 3 ثواني بوصلها لراتكو فاردا. ابراهيم عزت تسديدة ثلاثية للأيسي والأيسي بيسجل. 40 ثانية بيبقى من ال quarter الثاني. المرعبة من أول attempt لإله عم يسجل. المرعبة طارق بفضي لخليل عون، خليل بيسدد على ال arc وبيسجل خليل عون. المحاولة كمان يلي عم يفوت على أرض الملعب بوقت عزت الأيسي كمان. هوبس بده يحاول يسجل، بيعطي ميدلتون يلي بيسدد، ما معقولة. جوش دولارد بيروح على السلة وبسجل دولارد نقطة ال 13. علي مزهر، علي مزهر بيخترق على السلة و basket in للمزهر. لترى ستوكلر، عمر الأيسي لاحقة وباتريك بوعبود بيلعب على ال mismatch وبيسجل نقطته السادسة. لصالح خليل عون منه لعزت، عزت الأيسي تسديدة ثلاثية تريل ستوكلن بيسجل. تريل ستوكلن، تريل من محل بعيد وهون تبقى لصالح هوبس محاولة ونقطتين عم يسجلهم عمر الأيسي. تريل ستوكلن، تريل بينجح بيسجل تريل 25 نقطة. مع عزت الأيسي بال defense. تريل بيتخطى واحد، بيتخطى اثنين، بيتخطى ثلاثة، بمرر لمين؟ لجوش دولارد بياخذ تسديدة ثلاثية. لا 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 لا. بعد عنده 2 ثواني، علي مزهر بياخذ هو التسديدة ثلاثية. يا علي يا علي يا مزهر. هل رح نروح ل overtime؟ تريل ستوكلن بياخذ تسديدة ثلاثية. لا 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 لا، ما معقولة. تريل ستوكلن بمرر، مقطوعة من تريل ستوكلن، بروح على السلة تريل ستوكلن، تريل بمرر لجوش يلي بيسجل.